السلام عليكم. اليوم جاتني un courrier من عند يوتيوب، ونظن هو le trophée، الكأس نتاع يوتيوب بمناسبة الحصول القناة على 100,000 مشترك. وبالمناسبة نشكر كل المشتركين اللي بفضلهم وصلت لهذه النتيجة. وراح نفتح طرد هذا اللي جاني ونشوف وش فيه. إذن هذا هو trophée تاع يوتيوب تاع 100,000 مشترك، وأشكركم مرة أخرى على هذا اللي وصلت لهذه النتيجة تاع 100,000 مشترك. والآن القناة راهي في 112,000، و نتمنى نطلب من المشاركين اللي مازال ما انضموش للقناة أن ينضموا للقناة إن شاء الله في المستقبل. و أشكركم على وصول هذه النتيجة تاع 100,000 مشترك، وأتمنى لكم أن تقضوا أوقات مفيدة وممتعة مع الفيديوهات القادمة تاع القناة. وأعدكم بأنني سأطور، أحاول تطوير في تحسين المضامين تاع القناة من ناحية المضمون، وكذلك من ناحية الشكل تاع الفيديوهات. والسلام عليكم.